السير تحت المطر مفيد للصحة. تساقط المطر يحرر بعض الجزيئات الموجودة في الأرض ويطلقها في الهواء. تؤثر الجزيئات على حاسة الشم لدى البشر، وتجعل حاسة الشم أكثر تأثرا بالروائح. كما أن الروائح التي يتم استنشاقها أثناء المطر تحفز الذاكرة والانفعالات. وممارسة الرياضة تحت الماء تساهم في تعزيز عملية الأيض وبالتالي خسارة الوزن. إذن عزيزي، هل جربت السير تحت المطر من قبل؟